أنا طالبة عندي 19 سنة في أولى جامعة دلوقتي، بس حياتي مبهدلة من وأنا عندي 13 سنة، من يوم ما بابا وماما اتطلقوا. فاكرة اليوم اللي ماما قالت لي فيه أنا وباباكي مش هنكمل مع بعض؟ كنت قاعدة في أوضتي سمعتهم بيزعقوا بس متعودة، بس اليوم ده كان آخر مرة أشوف بابا في البيت. بعد الطلاق كل حاجة اتشقلبت، ماما بقت عصبية طول الوقت، زعلانة ومتوترة. كنت بصحى الصبح على صوت خناقة وأنام بالليل وأنا بعيط. بابا ابتدى يختفي من حياتي شوية بشوية. في الأول كان بيجي ياخدني مرة كل أسبوع، بعدين بقي يتصل، بعدين سكت خالص. كل ما كنت بكلمه يقولي مشغول. طب وأنا مش محتاجة حضن أبويا؟ بدأت أحس إن السبب في اللي حصل. ليه اتطلقوا؟ أنا عملت حاجة؟ ليه مفيش بيت زي باقي أصحابي كده؟ بقيت أكره نفسي وأكره أهلي. في المدرسة بقيت منعزلة، مش بكلم حد. ومرة دخلت في علاقة مع ولد بس علشان أحس بالأمان، بس هو كمان استغل ضعفي وخلاني أكره كل حاجة أكتر. وكنت دايما بسمع جملة انتي بنت مطلقة، طبيعي تبقى كده. الجملة دي كانت بتقطع فيا أكتر من الطلاق نفسه. دلوقتي بعد 6 سنين ابتديت أفهم إن أنا ماليش ذنب، الطلاق قرار بين اتنين كبار، بس للأسف إحنا الأولاد بندفع التمن. اكتشفت إن لازم أتعالج وأشتغل على نفسي، ومش لازم أعيش دور الضحية طول الوقت. أنا ابتديت رحلة طويلة ولسه بتعالج من الجرح اللي كان سببه ماما وبابا. أنا ابتديت رحلة طويلة ولسه بتعالج من الجرح اللي كانوا السبب فيه، وهم فاكرين إنهم بيحموني. لو أنت في نفس مكاني أو أبوكي ومامتك بيتخانقوا طول الوقت، حاولي تتكلمي مع حد كبير، اتكلمي مع مامتك أو مدرسة أو أي شخص أمين، بس ما تسكتيش وما تحمليش نفسك ذنب مش ذنبك. دي القصة اللي كانت جايالي. للأسف يا جماعة من أكتر الحاجات اللي منتشرة في مجتمعنا ووطننا مشكلة الطلاق. وللأسف الشديد مشكلة الطلاق من المشاكل اللي هي بيدفع تمنها الأولاد، الأطفال، الأبناء. يعني المشكلة القرار بيبقى قرار شخصين، أم وأب، واللي بيدفع التمن الأولاد الأبناء. أحب أقولك أولا أنت يعني صراحة أنا مبسوط بباقي رسالتك اللي هي الجزء الأخير، إن أنت بتتعالجي وإن شاء الله بتحاربي اللي أنت فيه. يعني دي حاجة كويسة ما شاء الله تبارك الله. أنا أتمنى إن أنت تكملي. ومعلش أنت واجهتي وتعرضتي لحاجات أنت ما كانش ليكي ذنب فيها، حقيقي اتعرضتي لحاجات صعبة يعني، بس الضربة اللي ما بتموتش بتقوي. وإن شاء الله أنا واثق إنك في يوم من الأيام هترجعي قوية وأقوى من الأول وأحسن من الأول. ويعني للأسف الدنيا كلها ابتلاءات واختبارات، لابد إن كل واحد في حياته بيبقى عنده مشكلة في حياته، بيبقى عنده جزء حزين في حياته. وإن شاء الله إن شاء الله مع الأيام هتنسي وهتقدري تقفي على رجلك تاني وهتبقي أقوى من الأول وأحسن من الأول. وكان معكم أخوكم عبد الرحمن، وأنا منتظركم ومنتظر مشاكلكم وقصصكم، وهسيب لكم رقمي في الوصف. إلى اللقاء.